على صهوة الشمس، مجموعة قصصية للكاتبة إيمان الناطور. مركز الحضارة العربية مؤسسة ثقافية مستقلة تستهدف المشاركة في استنهاض وتأكيد الانتماء والوعي القومي العربي في إطار المشروع الحضاري العربي المستقل. يتطلع مركز الحضارة العربية إلى التعاون والتبادل الثقافي والعلمي مع مختلف المؤسسات الثقافية والعلمية ومراكز البحث والدراسات، والتفاعل مع كل الرؤى والاجتهادات المختلفة. يسعى المركز إلى تشجيع إنتاج المفكرين والباحثين والكتاب العرب ونشره وتوزيعه. يرحب المركز بأي اقتراحات أو مساهمات إيجابية تساعد على تحقيق أهدافه. الآراء الواردة فيما يصدر عن المركز تعبر عن آراء كاتبيها، ولا تعبر بالضرورة عن آراء أو اتجاهات يتبناها مركز الحضارة العربية. بصوت هند أبو نجيلة. الإهداء إلى القابعين خلف قضبان للعتمة الذين يشعلون أرواحهم كفراشات نور تضيء للأحرار دروبهم، إلى الأسرى والأسيرات في سجون الاحتلال، ونصرة للمظلومين في كل المنافي. إيمان. على صهوة الشمس، إهداء إلى الأسير المحرر القائد تيسير البرديني. أذهله الحزن الراقد في عيونهم. كم قطعت من الرحلة يا سيدي؟ لم أبدأ بعد. ذاكرته تطير إلى كابوس ظن أنه لا ينتهي. ترى كيف يصبح الإنسان عندما يدرك أنه لم يبق لديه شيئا ليخسره. عقدين من الزمان من ليل ونهار وألم، كقنبلة تتساءل بأي طريقة تنفجر حتى لا يبقى منهم شيء. شمس ذلك الصباح لم تكن عادية. قالوا أنه طعن جنديا إسرائيليا وتدثر بعباءة الليل وغاب. منذ ذلك الوقت وهو لا يزال في كل لحظة يطعنه بشموخه وصموده، لا يزال في كل لحظة يطعن الظلم المهيمن على قلوب الأبرياء وحقوق المظلومين، يحاصر كل امتدادات هذا الظلم الذي يهوي بأرض كل أصحابها تيسير. حكمت المحكمة بالسجن المؤبد على الأسير تيسير البرديني. يد تربط على كتفه، عيون تلفها الحزن كأنها تواسيه. هتف أحدهم: حكموا عليك بالسجن المؤبد. تنطلق زغرودة أم الثائرة، تتسع ابتسامته وهو يتمتم: فليحكموا ما شاءوا يا صديق، سنظل ننبت من جديد كلما قطعونا كأشجار الزيتون الشامخة. سنظل نمتطي الشمس ونمضي بها قدما مهما حاولوا إطفائها. لم يدر كيف مر الوقت، 20 عاما في انتظار طلوع الصبح المنتظر. لا يزال صاحبه يكرر سؤاله كلما غادر سجين: كم قطعت من الرحلة يا سيدي؟ ولا يزال صوته يردد بشموخ: لم أبدأ بعد. لازلت أنتظر الأوان لأشرق. غرق في الصمت. خصلات شيب بدأت تخط شعره الأسود كعتمة السجن. تنطلق من عينيه نظرة صقر جارح تتحدى الخوف فتسرعه في كل مرة. يبتسم ويفتح يديه أمام صاحبه بحركة مسرحية: لا شيء لنخسره. لمح على وجه صاحبه شمسا لافحة وجفافا مقيما وصوته يرتجف: هل سنبدأ من جديد؟ هل ما زلت تسكن في تلك الأحلام؟ ألم تدرك بعد أننا نفترش كابوسا يحمله الوقت ليطير به إلى محطات أبعد من سابقتها مع كل يوم يمر؟ هانت. لم يبقى الكثير يا صديقي لنشرق. الانتظار هو الموت. اليأس هو الموت يا صديقي. وإن قوتنا العظيمة تكمن في أننا لم يعد لدينا شيئا لنخسره. طير
قلبه على جناح طائر الشوق لأهله وعائلته. يقرأ في تضاريس الفجر رسائل الغياب. المسافة تشبه بحرا ممتدا بين مدينتين مصلوبتين على سفود الوقت. طائره يقاوم دوامة الريح، ينزف دمعا إثر جرح قديم غائر. يرشقه في صدره برجشة من جناحه. يركب الريح ويطير. تصبح الريشة بساطا مطرزا بالقرنفل والأقحوان، ثم تصبح الريشة مدينة تعلو فيها قبة ذهبية اللون في وجه السماء. تحتضنها السماء كأنها امرأة تتدثر بعباءة من مخمل الليل، مترزة بنجوم غافيات على بساط الفجر. يقف بثبات، يديه تطبقان على القضبان. نظرة الصقر في عينيه تحطم كل البوابات الموصدة في وجهه عند باب الغياب. يتهاوى في قلبه هذيان أشبه بالنواح. أسبح باسمك يا مدينة من بياض، أركع لألوان طيف تتعمد بنورك. لم تفترشين سراب الرؤى؟ بين أفول الليل وإقبال الفجر وقف نورس على نافذة المعتقل. 7 سنوات من الاعتقال قد تبدو كثيرة لولا أنه مخلوق من طين التحدي. اقترب من النورس يتساءل: ماذا تحمل يا طير الحرية؟ أخشى ركوب الريح. الصيادون كثر ينتشرون في المدينة. حمله ريشة من صدره كتب عليها رسالة. طار النورس وبقي وحده خلف القضبان. يرهف السمع، له يغني من بعيد. الجليد يخنق شرفاته. الطيور تهاجر في كل الاتجاهات. هو وحده يبقى هنا رغم مرور السنين. هو حارس الأمنيات القتيلة في وقت بات فيه النصر بدعة خاسرة. مرت السنين وتبعتها سنين أخرى. رفرفت الطيور وانفتحت بوابات المدينة. شعره يغزوه الشيب، وجهه تكسوه تجاعيد الوقت. نظرة التحدي في عينيه تصبح أكبر مع كل يوم يمر. رفاقه يغادرون، بعضهم تحت الثرى وبعضهم إلى الحرية، وبقي هو صامد صمود القبة الذهبية في استقبال أنوار الفجر. 20 عاما من الزمان التهمت العمر قبل أن ينفجر بركان الحرية. لولا قرار الحرية لاختار أن يبقى مع الرفاق، لكن كيف سيبدأ لو بقي خلف القضبان الباردة؟ لفظه السجن مرغما بعد أن ظل عالقا في حلقة السنين، في حلقه لسنين. لم يستطع أن يبتلعه بنظرة التحدي تلك. نظرة الصقر كانت أقسى من أن تهضم، أقوى من أن تكسر، أطول من أن تنقضي. 20 عاما تحت وطأة القيد. يرى الصباح المنتظر في مدينة تشق صدرها القبة الذهبية. يرحل إليها كل يوم، يفتش في تضاريسها عما تناثر من تفاصيل وشظايا الحكايات العتيقة. اليوم تنبت الحرية في صدره وردة مع وهج الشمس في مدارك الصباح. ينظر إلى صورته القديمة، يسأل نفسه: أين أنت؟ هل أخذك الصقيع إلى جفاف الذاكرة؟ مر العمر ولم تبدأ بعد. يلفك الصمت بينما يشب في صدرك حريق. ها هي أضواء المدينة، يتوه في أزقتها القديمة من جديد. 20 عاما من الغياب، كل شيء تغير إلا هذا الوحش الذي يكبر في داخله، هذا التحدي الكبير. يتأمل أزقة المدينة الحزينة تنطبع على الجدران، الوجوه التي مر بها في صباه. يبحث لعله يعثر على وشم نقشته أصابعه على أحد الجدران تحت نافذة لا زالت تذكره. يعود لينظر إلى نفسه في المرآة، وقد غادر سواد الليل شعره واحتل بياض فجر الصبوح. حكم عليه بالسجن المؤبد، لكنه غادر باكرا جدا. إنها 20 عاما فقط. عصفورة صغيرة قبلته على وجنته، همست له: لا عليك يا بطل، مهما غبت فدائما شيمتك الحضور، إنه بعض الوقت فحسب. أراد التقاطها بيديه فضحكت وطارت. انتظر هذا الصباح طويلا ليبدأ. كيف سيبدأ الآن؟ ومن أين سيبدأ؟
فالأرض تغيرت والناس والبيوت والجدران. هب يحشد العصافير ويحضر لثورة ضد القيد والقضبان. ظل يحشدها في كل موسم لعقود وعقود تضامنا مع الرفاق. هب يقود الريح وحده بجيش من النوارس والعصافير. ظل يصنع جيشا ليحرر به الرفاق القابعين خلف ظلام السجن الحزين. في السجن عاش لأجل الرفاق، وها قد غادر ليبدأ حياة أخرى لأجلهم. يحدث نفسه: لا أحد اختار طريقه، لكن طريقنا يختارنا. ها هي الأيام تمر مضرب عن الطعام، تلفه خيمة الاعتصام وتلف حوله جيشا مؤازرا من الطيور الغاضبة. ها هو الشتاء قادم يحمل من الألم ما يفيض عن الألم. ها هو الحلم يقترب، وها هو القائد يكبر في القلوب الصغيرة لتصبح جميعها قائد يمتطي جواده ويمضي به محلقا على صهوة الشمس. هذه الوردة لأمي تضامنا مع صمود الأسيرة إسراء جعابيس. هيا يا معتصم، إنه موعد المدرسة. صوت أمه الحاني يتسرب إلى أذنيه ليفتح عينيه ويتثاءب لحظة، ثم يهب معتدلا على سريره لينتبه أنها مجرد خيالاته. فأمه ليست هنا، وكأن أمواج الذكريات استيقظت قبله هذا الصباح. ابتسامة أمه تمتطي هامات الموج. الشمس تصعد إلى السماء في سيمفونية مجيدة. كأنه مختلف هذا الصباح. نظر حوله ليجد نفسه وحيدا كالعادة. طأطأ رأسه حزينا وتحامل على نفسه ليمنع دمعة جاهدت للوصول إلى عينيه. فمنذ 6 سنوات وهو يصحو كل يوم على صوتها، لكنه ما أن يفتح عينيه حتى يصطدم بالواقع المرير. يجلس على سريره محدقا في الفراغ. لا زال يراها هناك بفستانها الوردي وخصلات شعرها الجميلة، تنثر ضفائرها في وجه الشمس وكأنها تنافسها بنورها. يراها تحضر له ملابسه المدرسية. سار نحو دولابه وارتدى ملابسه. غاب في لجة الشروط وهو يتساءل: ترى ماذا تفعل الآن؟ أكيد تشتاق إليه ويعجز صوتها عن الوصول له. ترسل له قبلاتها الصباحية من عتمة السجن المعتم البارد. أغمض عينيه ليشعر بقبلاتها تلمس روحه. سار نحو غرفتها، تأملها صامتا لحظات. لا زال يراها واقفة هناك أمام مرآتها تمشط شعرها وتحاول اختيار طلاء الأظافر لهذا الصباح. أغمض عينيه لتتغلغل رائحة عطرها في روحه. لا زالت تضمه وتملس على شعره وهي تحدق فيه بعينيها السوداوين وتهمس له: سأشتري لك عودا رافق الوتر فلا يخدش أصابعك يا صغيري. صورتها على المرآة تنغرس في روحه. إنها آخر صورة لها من داخل المحكمة وهي مقيدة بالأغلال. وقد تغير شكل ابتسامتها بسبب الحروق التي أصابت وجهها. اقترب من الصورة وأمسكها بيده وهو يغمغم: أمي. آخر مرة عانقته فيها قالت له: عندما أعود سأحكي لك حكاية. يومها انتظرها طويلا، لكنها أخذت معها الحكاية ولم تعد. بينما ظل هو ينتظر الحكاية، عند كل مساء يتساءل: هل بقيت محتفظة بالحكاية كل هذا الوقت؟ لا زالت رائحة طلاء أظافرها الجميل تسكن ذاكرته. تذكر أنها غدت الآن بلا أصابع. انزلقت دمعته وهو يعيد الصورة إلى مكانها. يحاصره طيفها. تنطلق ذاكرته نحو آخر مرة سمحت له قوات الاحتلال بزيارتها. كانت مقيدة أمام المحكمة ترد على سؤال الصحفية التي سألتها عن حالها، وهي تشير إليها بأصابعها المبتورة وتقول: هل تسألين حالي؟ هذا هو حالي. صوتها الذي غادر حنجرتها كألسنة من اللهب لا زال يحرق قلبه. ترك الصورة لينهار جالسا على طرف سريرها
وهو يدفن وجهه بين راحتيه منتحبا بلا سبب؟ هل شعر الحاضرون بلفح النيران الذي فاض من صوتها في تلك اللحظة؟ هل احترقت به قلوبهم كما احترق قلبه؟ لا زالت تطحنه نبرة صوتها في كل ليلة كلما قرر الخلود للنوم. قالت له من خلف القضبان ذات مرة: أنا أرى الشمس تشرق من بعيد. لا زلت أنتظر وصولها لتكشف عن تلك الحكاية. فرغم هذه اللوعة وملامح الحسرة ووجهها الجميل الذي فقد الابتسامة، إلا أنها كانت ترى القضبان أحلاما مؤجلة تنتظر أن ينبت لها ريشا لتطير. مرت سنين وهي تقبع في ظلمة السجن، وهو لا يعلم ما الذي يحدث لها، لا يعلم كيف تشعر. يعجز عن تخيل حجم السكين الذي يشق روحها في كل ليلة. سار نحو المطبخ وهو يفكر. لا شك أنها تفكر به وتشتاق إليه كأنه آخر نفس لها في هذه الحياة. لا زال يشعر بيديها الحانيتين تمسحان على شعره، تربتان على كتفه، كل هذا الحزن في عينيها، وهي تخبره بأن الفرح هنا مقيد بأغلال الاحتلال. كانت امرأة بهية جميلة تهتم بنفسها كثيرا، وتتفنن في اختيار ألوان فساتينها وطلاء أظافرها ونوع عطرها، كأنها تحاول أن تصرخ له بعض الفرح من هذا العالم الحزين. امرأة غير عادية كهذه، كيف هو شعورها الآن وقد أصبح شكلها بهذه الصورة؟ امرأة كهذه تستطيع من شدة حنانها أن تحتضن القنبلة وتقنعها بألا تنفجر. يكفي أنها سرقت الحياة من فم الموت ونجت من موت محقق. كيف أمكنهم اتهامها بتهمة كهذه وإحراقها وحملها وراء القضبان جريحة تصارع الموت؟ هل من السهل أن تنقلب حياة الإنسان في لحظة واحدة بهذه البساطة؟ أم أن هذا يحدث فقط في أرض الاحتلال؟ تذكر تلك التهمة التي زجت بأمه وراء القضبان وهو يمسح دموعه ويتناول شطيرة من الثلاجة يضعها في حقيبته المدرسية. يومها قالوا عنها إسراء حاولت القيام بعملية تفجيرية في جنود الاحتلال. إنه الوحيد الذي يعرف أنها ليست هذه المرأة. أمه كانت تحب الحياة، تسرق من الأيام لحظات الفرح لتصنع منها عالما خاصا به وبإخوته، عالما آخر لا يشبه هذا العالم. عاد يتساءل: هل هو قانون كوني عام أن تهرم الحياة دائما ممن يحاولون التشبث بها؟ سار نحو مدرسته وهو يلقي نظره إلى ساعة يده من جديد، ثم إلى الروزنامة التي تشير إلى تاريخ 21 من مارس. تذكر أن اليوم هو يوم عيد الأم. تذكر كم حاول مع إخوته طوال الأيام الماضية الحصول على موافقة لزيارتها في هذا اليوم ليقدموا لها الهدايا، لكن حكومة الاحتلال قابلته بالرفض التام. ولكنه لم ييأس، حاول مع إخوته مرة أخرى وأخرى بإصرار، لكن آمالهم خابت بالرفض من جديد. وها قد جاء هذا اليوم، براكين الحزن تنفجر في قلبه الصغير. غادر البيت إلى مدرسته وهو يفكر كيف سيعود إلى البيت اليوم دون أن يراها، دون أن يقدم لها هدية عيد الأم مثل الأعوام السابقة. فمنذ غابت مع تلك الحكاية ولم يستطع أن يقدم لها هدية واحدة. أتراها لا زالت تحتفظ بتلك الحكاية وذلك العود الذي وعدته به؟ هل ما زال ينتظر أم أنه تحطم بين قضبان السجن القاسية وهراوات الظلم والطغيان؟ يسير نحو مدرسته مفكرا: اليوم سيعود الجميع من المدارس محملين بالهدايا لأمهاتهم، بينما سيعود هو مطأطئ الرأس مكسور القلب وهو يغالب دموعه طوال الطريق حتى يصل إلى غرفته ويبكي، أو حتى تعود هي إلى غرفته ويبكي. سيبكي حينها بلا توقف. سيعود اليوم من مدرسته حزينا، وقد يمسك بسماعة الهاتف كما اعتاد ويبدأ بالحديث معها طويلا، يفرغ لها كل هموم قلبه،
كل أحزانه ودموعه وأحلامه، ثم يضع السماعة من جديد.